نبلش اول vlog باربيل، اربيل الدبية. هاي حياة سعيدة. هادئين اليوم. اي هادئين، المنطقة شوية هادئة، فلازم نتأقلم ويا ال mood. Too Deep to Feel Productions, where you find your emotion. بعد ما نودع هيفاء نروح الفامي مول، فاميلي مول. ايه يلا خلينا نكتشف. هذا المول يعتبر من المولات الطاشة والطاقة عندهم، يعني مثلا شلون بغداد عندنا مول منصور، مول حاثيل الحيصير، يعني هيك شي. فكلش يعتزون بيه ويحبوه وشغلاتهم دائما توب. Forget about your friends, you know they're gonna say we're bad for each other. We ain't good for anyone else. I told you I wouldn't call, told you I wouldn't care. Baby, climbing the wall gets me nowhere. Don't think that I can take this pain. You never know. Come on, come on, come on, come on, come on. مال بغداد مال الرقيق كانت تصنع من هذا من السوالف. انت سودة تلبسين اسود، شو تسوين؟ انا مو سودة. كيكه. انا عاجبني الرصاصي. إيه. ماما تقول لي اخذي لون بي حركه. شو تقولين؟ مو رصاصي احلى ابراهيم؟ لا. لا هذا اللون بي حركه. لا لا بالله امشي، والله امشي. ان شاء الله حركه يا جديد. يلحقني. It's all on you. اليوم لحد الآن بعدين ما عليك بالحكي. أنا الآن أصبحت رساما. أخذنا هاي الصور ذكرى. كارفور هو أحد السوبر ماركتات بالعالم المعروفة، موجود بدبي، موجود بكل بلدان العرب أو بلدان العالم. فشي حلو إنه موجود بفاميلي. وصلنا ويا من؟ ويا هيوفة. الحمد لله على سلامتنا يعني وكذا. على السرير. هلا. هسه جينا نهاية ال vlog، لا تنسون ال like، subscribe وال share. Goodbye.